هادو هما التقاليد ديال اسفي. بسم الله. انت الطبيعة، انت الحبق، شتي الحبق راه هو هذا. هادي واحد المقاولة ديال عبد الرحيم السرغيني. ها هو. الله يوصلو على خير. ها هو فين شتيه، ها هما الحبق حيدا احمد من تما. شوف ترى ما كيجيب لهم كتبغيش. الحبق في الطوموبيل، قول لهم شوف شتيه. قاعد الغرة في بالك. شتي غرة، شتي كيفاش تيجي الحبق. هكا كيجي الحبق من مدينة أسفي. إلى مدينة الداخلة. إلى مدينة الداخلة جهة واد الذهب الكويرة. ومعنا عبد الرحيم اللي هو البائع المتجول في هادشي ديال الربيع، ها هو من الخلف، ها هو عاوتاني شتيه، ها هو فينا شتيه. ها هو فينا الربيع شتوه. تحية للمشاهدين. التقاليد ديال أسفي في مدينة أسفي. هذا هو السكين، ها شتيه السكين. هذه مقيم بشارع طاح. ها؟ اتاي. مالو؟ ما بغيتي. فين هذا؟ في البراد. البراد هو هذا، احنا صورناه. البراد فين شتيه؟ هذا هو البراد التقليدي شتيه. ها هو باب مراكش. راه هو كاع يشبه. شكون هو؟ خاصنا كرتونة. البراد الكبير شتيه؟ هذا هو البراد، البراد وعشاري اللي قالوا السلوح. راس الراس اللي هناك وين قريب الكورة. ما عندكش حتى شي صندوق؟ تجيبوا لينا. اسمع تخلص، راهو فين اسمع. ها هو الطوموبيل كيفاش كيجي فيها مستف شتيه. ها هو البائع الكبير، هذا هو الفلاح الكبير، هو هذا. الكبير، هي شي كروسة. ها هو فين هذا الفلاح؟ سمي عبد الرحيم ياك؟ ها هي عبد الرحيم. شتي؟ الربيع شي كيداير؟ الله. تحية للمشاهدين. المشاهدين بقناة فواكه عبد الصمد مدينة الداخلة جهة واد الذهب الكويرة. الحراقة. لا ما كاين حريق. لا ما كاين الحريق. ما كاينش حريق اصلي. راه بغا يحرقوا اليوم. زين هادشي تبارك الله. تبارك الله ما شاء الله. واو واو واو. اللهم بارك. خيار خيار. خيار كبير. ها هو المناظر الطبيعة الخلابة. شكرا لكم.